السلام عليكم المرضيات. الفيديو اللي كيعجبكم بزاف واللي فيه اي حاجة عندها علاقة بالديكور واللي تقدر تحول المحيط ديالنا والبلاصه اللي كنجلسوا فيها زوينة وراقيه وكما كنشوفوا في المجلات. بقاو معايا بنات الخير، فيديو غادي يعجبكم بزاف. شوفوا لي هاد الزاز وتفركيس ابنات الخير. donc غادي نبدا لكم بواحد الحاجة، ما تضحكوش عليا، انا هاد الديكور ما عرفتش شنو نسميه، donc سميتو كبات الصوف. جاني بحال ملي كنلويو ديك كبات الصوف يامات كنا كنصاوبوا التريكويات الصوف والتقاشر. donc عندي هاد الديكور ديال كبات الصوف، d'accord. donc هذا كيبقى ب 35 درهم فقط، كيجي غزال فوق les faux livres زوين، 35 درهم. les papillons عاودوا توفروا من جديد 55 درهم، والإجاصة لا غنى عنها 45 درهم. مرحبا بكم. بين الجديد les articles زوينين اللي توفروا عند توب هاوس، دخلت لكم هاد les vases زوينين، غادي يعجبوكم ان شاء الله. la qualité ديالهم زوينة، donc فيهم دايرين هنا بال doré وفيهم voilà كما كتشوفوا. donc عندي الكبير وعندي الصغير في الكحل، وكذلك في الابيض الكبير والصغير كيجيو زوينين. donc الاثمنه ديالهم زوينة vraiment par rapport la qualité ديالهم. هاد الصغار كيبقاو ب 80 درهم، 80 درهم، وهاد الكبيبرين تيبقاو ب 110، 2200، 2200، 1600 في الابيض ولا في الكحل اللي حب الخاطر. مرحبا بكم المرضيات. ذلك من بين les vases اللي دخلوا جداد هما هادو، انا سميتهم vases berbères لان جاتني هاد الحركة اللي فيهم هنايا بحال الوشام ديال المراة اللي كانوا كيديروا هنايا الوشام، تيديروا خط هنا كيديروا اربعة ديال النقطات زوينين vraiment. الحجم ديالهم متوسط، ما كبارينش بزاف وما صغارينش بزاف، donc حتى الثمن ديالهم حتى هو متوسط. هذا كيبقى ب 75 درهم وهذا كيبقى ب 60 درهم. اثمنه زوينه، استغلوا الفرصة بنات الخير. غيش عاود رجع لكم من جديد، ولكن هاد المرة عندي غير هاد la couleur في ال rose، غزاله vraiment كتجي مع اي بلاصة. الثمن ديالو كيبقى 180 درهم، 180 درهم. مرحبا بكم. كذلك توب هاوس وفرات لكم les faux livres بهاد المرة ب la qualité زوينة غادي تعجبكم بزاف. شوفوا لي هاد les modèles، سكرينيو en même temps les modèles اللي عجبكم، غادي نحاول ندوزهم لكم بالزربه. vraiment زويونين في الشكل، la qualité كما قلت لكم هاد المرة زايدة فخرات على الاخرى. donc شوفوا Hermès شحال غزال، Chanel، Prada، Versace، كل Versace. Voilà mes chères، donc هادو هما les modèles اللي كاينين عندنا ديال les faux livres. اللي بغات شي حاجة مرحبا بها، سكرينيها ليا وتصيفطها. الثمن ديالهم 69 درهم فقط، 69 درهم. مرحبا بكم. هاد les vases زويونين زوينين، الشكل ديالهم حتى هما ادامي وزوين كما كتشوفوا بنات الخير. Toujours هذا راه ديال البورسولين مع الوريدات ديالهم، donc كيجيو راقيين وانيقين. هادو الثمن ديالهم تيبقاو ب 75 درهم فقط. Et toujours la nouveauté مع توب هاوس. شوفوا شنو وفرت لكم aussi. هادي مكانه كتجي على هاد الشكل، كنديروا فيها الحجرة ونقدروا نقلبوها هنايا وكتعطينا مراية. Voilà mes chères، شي حاجة زوينة وماشي مطليه بزاف في السوق، والثمن ديالها حتى هو غادي يعجبكم بزاف. هذه كتبقى ب 150 درهم فقط.